زولا كويس فلاكون السلام عليكم نتو كويس بخير on continue dernière gossem guess je suis en retard mais c'est pas grave ça qui va raconter très la recette سيارتي ضل كان donc on va raconter de publier parce que franchement là elle est مليح la recette est تسمير الجاتون سبعة فلوين 7 ملاعق 7 cuillères فوالا دونك فهم زوارو فتخمم 3 ملالين ترنوم 7 تفلوين نص سكر وترنمت واحد أزقن تفلوث الماكلة لافاني وبعد تخلطت صوباتر خلطت بيان الماء يغال لاسبينينس لملال كيف ظلم تكاي ولا مكا يغال ذاكي ثلاث حفصة وذرنوغ 7 تفلوين نزيد سونغو. Après, أذرنو 7 فلوين نظن نويفكي فرانشمون سيمت صح العاليف مليح مليح ذا خفاف انا ذا زيدن فوالا ابخي عاودت خلطت كلش وكاوس خلطت راه بزاف خلطت كان شويه طحكان باش كيني كان اخلط نوك لي زانغريديون نيو كيف تجمع جيسبر عفيت خممت ويدرمت الخضار كي غون موا راسك كيف عجبكنت ابخي درنوغ الزست نتشينا مثل فهمت الزست السيترون خممت داكينا رابيريوث نتشينا فوالا راني غاست ابخي ترنمت 7 فلوين من الفارينة فوالا دونك ابخي الزست مشيت فهمت تخدمت راه فيكو خدمت لافاني نكي حملها بزاف الريحه نتملالين دونك حملها سرنوغ الزست كي قد ديال 6 ساعات القول عالي ميم افيك الشيكولا نكي حملها الزست نتشيناس الشيكولا دونك ابخي رنومت 15 غرام 15 غرام لا لوفور شيميك خلطت الفوي كان داك الحوايج نتاع باتور ني ريان دو تو خلطت كان بشكل كان هذه خلط الفارينه لي زانغريديون نيو كويس فوالا ومن بعد رنمتاس الكاكاو ما بدا داوض لا فيديو استعطيل شويت اترنمت لا كاكاو واحد في فلوس من الماكله من الكاكاو كذا قديني دي يقول انو كويس خدمه باسكو فيني تسكسا هكا شويه شويه الزرمت هكا شطح كاني خدمه ديني دي يقول راني خدمه تقول يد ابوبري في فلوس اي باش هادي سوا كان شويه لا كولور وهادي السنقصان نقولين السكر ومن بعد خممت المول بيان سور خممت البابي كويسون توجور باش كيني الصخصار نتاع المول نخونت وذانيك باش كني كنت نطلاره خممت الفور اوكي دونك داكي فيرسيغ بيان ابري خممت الفور هذه لي يحمى ديجا خممت 180 درجه 180 دوغري هذه لي ديجا يحمى وما يرمت بور 25 مينوت عسمت بيان سور هكاكي تزرمت اسكو يكون خاطي ومن بعد نبريباري لا كريم ني نخمسو فلا دونك داكي نخمر 125 غرام من الماسكاربون 125 غرام من الماسكاربون 10 سنتيلتر 10 سنتيلتر لا كريم فريش ايبيس فازورانت ماشي ليكيد باش كينا تطفي مانيس لا كريم ني لا كريم فريش ني رحت كونجيلاتور باش تطفي بيان مانيس دايوغ تزرمت ثاني كونجلي الكوتي ني مازال كفسي ورا بيان هكا تطفي مانيس وفتيلي ورا وفتيلي ورا مامان تيلي تطفي مانيس فوالا فهمتي نورمالمون اون فيت تسالي متم لا شونتي فوالا ابري فوالا مشات فار ابوبري ومن بعد سفسيمت الشيكولا لقيت نسنت فلوين من الماكله الشيكولا ما فهمت بلوس خمتاس بلوس دونك سفسيمت تسجمت تسمير شويه دونك داك تسير غير كي يتحمى سينو ترسك لا كريم ني دونك تطفاري مانيس
دونك ما تسميض يرمت الشيكولاني اتيلي بيان سور توجور ليكيد ماشي ما تسميض تغلد عني كيف قرا وكيف خاطي دونك داكي ابري سخلطت لا كريم ني وكيف السولي متاكن سخلطت بيان دونك خممت سوا الشوكولا نوار سوا الشوكولا اولي دونك شوكولا نوار شيكولاني سويفكي يني الساعه خممت سار داخل سخلطت بيان سيرمت حتى رو فريغو تطفي شويه يمانيس افون تخممت في الكاطو باسكو الكاطو ني لقات تجمد هذه السميض افون تخممت لا كريماغي بيان سور سينو لا كريماغي تفسي سفله وتطفى على يمانيس فوالا دونك فوالا الكاطو ني ميدي فاق الفور يفرد ذا خفاف اي شكيس دونك بيكي خفاكاس لا فورشيت فليخ شويه امغروم فهاد زمتي واش يتفلي هكاكي خاطر شي تصوره اس نخدم الكاس نويفكي الوغ الكاس كي نويفكي كيرني غاس تيفلو في القهوه نيسكويك باش كان ديفك القوه كي العالي ما فغام توصل النوم تاعها فغام تاع خدمت نيسكويك وخدمت تاع نيسكويك خدمت يفكي نورمال سا باس ما فغام تخممت القهوه خممت القهوه ماشي سويفكي في الزمرمت فوالا دونك اكي قد يفر ذا القا قد يفر بيان في رمت تاعنيك في جمت تسادي سمير في جمت تسادي سمير ما لي سمير كني بيان ادمت لا كريم ني كنت سرسمت السفله ايطاليمت تسكويثو كويثو كي بيان فوالا مشي الزرمت كي دونك داكي فريمون خما كنت دوكويت لي زيتاب كيني لاق خما لي فيديو تيم قانين شوي طاح مي كي قمت زرمت كويس مشيتي تخدمه يعني زعما لا فيديو كي خماس لا فيتاس مي والو يستعطيل هكا يعني وين لا كريم منك في لي كوتي باش كنا ندفعو كيف ملي سمتت بيان كي السفله خدمت كي الموله ماكيه خير ابري ما تسامت لي بلا ولدينا راه في الكوتي سي با غراف مي ما فهمت زعما تبريزونتي ماده سنين في كاع نير يل فو ميو البلا كي يلدي في الكوتي باش كني هذه لي شبح ما في سرسمت ديك البلا مي ما الا يوخام يوراش تو سي با غراف خمت ديك البلا نين نزجاجي لي غراتان سا باس نورمال ابري ثورا نبريباري لا غاناش دونك دمغ د لا كريم فريش 10 فلوين الماكله لا كريم فريش ايباس توجور ثزورنت رني غاس 70 غرام نشيكولا داكي خمار الشوكولا بلون مي نورمالمون اتخمت الشوكولا نوار نير الشوكولا اولي توجور داكي وسعي غالا دونك استخدم الشوكولا بلون رني غاس شويه نسكويك باش تصوش طح لا كولور لازم تسخن تمشي فغامت ديجا البلاني ما استخدمتك لا كريم ني فم زوارو سرسمتك فريغو باش تطفي مانيس ومن بعد لا غاناشي كي جمت حتى تسمير شويه طاح توجور مي تقيم ليكيد باش تسترنو تسفلان الكاطوني كي في السياره راه غنيك لا كريم ني الماسكاربون دونك فوالا خممت السكايي ايطاليمت بيان سفله باش تشبح فوالا دونك الكاطو كيما تفك متوكي خممت فريغو جمت او موان يونير باش كنا تطفي بيان يمانيس سمات الديموليم تاكني ديفا العاليس افون الديموليم بيان سور ساعه ديمت الموس فيران كي قيسك شمت الموس تدرمت داك السال باش تديكولي متوكي الكاطوني باش ما تلديمت اون فيت وقلدي وراك تلمست دونك داكي سوفلاش بحرص لي امامس اللي خسر ديجا غورانتيد يصدر زعما تسخمنت الكاوكاو يزضن الجوز اللوز ما تفغمت ما تسامت البيستاش خممت البيستاش ايني تسامت كخام
خممت السفلى السبيكولوس باغ اكزومبل راني كديف هاد العاليس داكي خماس لي بيي كي كولوري اليغسير لانيفرسير نيلي ليغسير داكس دونك راني غاس السفلى بشكل يشبح ومن بعد زعما ديكوري متويني فغامت باغ اكزومبل زعما تسرابي الشوكولا بلون نير شوكولا نوار سوفلا بشكل يشبح انتي فهمتي زعما ميم هذه لي سي ان غاتو دانيفرسير نورمال اوكي يتسدايش كيس ابري كان متنتي كنتي دنيا رو فريغو بيان سور غمت السيلوفان سوفلا دايو كنتي دملي غير مي غير كنتي دملي ديجا مشي كان فوالا ابري مي تجير يسمع بيان وكيف امشي ديفار زعما تمشي كشباح داكي نونطخي مع لا بريزونطاسيون العالي وفيد كي صغار البلا وصغار البلا مقارنه نشتاقي دونك تجي خفيك في البلاني غوشي كوا هذا البابي كويسون فوالا جيسبر تزامتيت بيان دونك vous imaginez كنا تخممت كني الشيكولاني تافري كانت سوفلا مشى ديفاد فانت كي 3 كوش تبانت بيان دونك فوالا لا ديكوب مي زعما امشي ديفار اي فوالا امشي ديفار مي روحها غاست كنتي ديني هي بصحة ولهنا ارتيكل النظن avec d'autres vidéos